وسهلا فيكم حبايب القلب، مرحبا فيكم بفيديو جديد. فيديو اليوم احلى من فيديو امبارح. طبعا اليوم عنا الشامي باغنية موال. حطوا like، اشتركوا بالقناة، فعلوا زر الجرس، نوصل الفيديو ان شاء الله لل1000 like، وان شاء الله يعجبكم الفيديو. يلا خلينا نبلش. okay حبايب القلب، اليوم عنا الشامي باغنية دوالي. تمام، هاي الاغنية سرب كثير منها، وخلال 4 ساعات تجيب 770 الف مشاهدة. رقم ضخم الصراحة، انه رقم كثير كثير ضخم. تمام، ف خلينا نسمع الاغنية. اول شيء خلينا نخرج السماعات على طبعا الشامي هون عامل اجواء انه بحيرات وجو بدوي، يعني جو ما بعرف يمكن شرقي او غربي، ما عندي علم بهالقصص. شب من البحيرة واجواء وحركات والغابة. هون لمح خلص، شاف بنت اجباري بده يتحول، بده يصير شخص ثاني. هذا الشامي. تسريب، بف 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 تسريب. طبعا هون الشامي بالصحراء وفي مثل خيمة، يعني قلت لكم مثل ما قلت لكم انا انه جو بدوي. يا الشامي والله ما توقعت منك تحط كحلة او ايلاينر او هي ما بعرف شو هي بيقولوا لها، والله عيب. شاف البنت خلص بده يلحقها، والشامي يعني وما ادراكم ما الشامي. والله العظيم يا شامي عيب تحط كحلة. هي طالعه كاني طالعه من هذا شو بيقولوا له، من الافلام كرتون، مثل صورة انمي. دوالي صوت محبوب دوالي من نظرة عينك خدت دوالي. ما فهمت. اجت على حالي في دوالي شو؟ قلبي لجاي، هي ملفوظة بالصوت قلبي لجارة. طيب كيف هيك؟ شامي خف علينا كرمال الله انت وكلماتك مو مفهومة. هي انت لمستك وشفتك، دخيل اللي كون، يعني دخيل اللي كونك، اللي صورك. عيونك وشفتك بخير، عيونك وشفتك، شو مشكلتكم مع العيون والشفة والخصر؟ خصرة قلبي ميال، خصرة مايل حنون، خصرة. أنا وردي بس ورد نرجس بالبرد، بس صعب أرجف ليتهنوا هيدي تعابي. انه هو وردة النرجس بالبرد صعب يرجف. حلو كفي. برسم وشك على القلب، انه انا برسم وجهك على قلبي. ما حد يلمسك لو حق الرب. تطلب قلب لفرج درب. لو حرقت قلبي بالنهار، يعني انت لو حرقتي قلبي والدنيا بتكون نهار. ايه عيوني بنار، انه انا عيوني صارت نار، بقيت بنار عم تحترق. حرموا جفوني النوم، حرموا. اخ يا شامي انت ولهجاتك. يعني يا زلمة فعلا وقت بيقولوا انه انت قوافيك غير شكل، انت بتصنع معجم خاص فيك، هذول الناس ما ظلموا. okay خلينا نكفي ونشوف شو في كمان. زيك الاغنية عودي وزيك الاغنية بريضاك. قلبي فداك على اغنية بفديكي، حلو. معنى ذاك بيصرخ أذاك. أحسن خطاها. عودي بهداك. اوف يا شامي، لا بدي اعيد المقطع اذا بتقول شو ما كان. خلصت؟ بنحب الزفلك الشامي على هالاغنية النارية الاسطورية، سعد دينك يا زلمة. اغنية جد بالبداية حسيتها انه مي مفهومة، بس بالاخير يا اخي صارت دبكة، صارت اوركسترا عم تنعزف. الاغنية كثير نار، الله يسعدكم حبايب القلب. تقييمي للاغنية كتصوير كانتاج ككل شيء 10 من 10. تمام حبايب قلبي، ما تنسوا تحطوا like، اشتركوا بالقناة، فعلوا زر الجرس. هاي ردة الفعل طلعت قصيرة كثير، ما قدرت اطلع مقاطع تيك توك لانه بدي لحق نزل الفيديو مشان نطلع ترند مثل الشامي. اغنية كذبة ليلى اجلتها شوي لبين ما نوصل 20,000 مشترك. تمام حبايب قلبي، تشاو.